حبيبي. مشتاق لك. أنا أكثر. ماتر سنة البطلة؟ أهلا بالبطل. يا عمي شو هالبطل هيدا اللي خلصنا من المجرمين دغري، لقطهم خلصنا منهم ومن إجرامهم. والله يا عمي مين قدك عم بتنامي بأوضة دانيا؟ إيه أنا بقبل آكل 1000 قتلة لنام حدا بالأوضة. آه والله عن جد؟ إيه مستعد آكل قتلة بس على شرط ضل شوف. ثقيل، يعني اللي بيسمعك بقول إنك محروم من النسوان. شو بدي بالنسوان هلا؟ ما أنا محروم منك. أهلا وسهلا، أهلا وسهلا. كيفك ستنا؟ أهلين، تفضل. يي شو بحس بالأمان لما بشوفك، برتاح، بحس إنه أولادي وأنا بأمان. خي شو حلوين هالحكيات، بيرفعوا المعنويات.